بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الأكرم الذي علم فكان خير معلم. أهلا بحضراتكم جميعا في فيديو سريع جدا جدا جدا. هشرح فيه جزء صغير من المحاضرة بتاعة النهاردة. احنا النهاردة المحاضرة اللي هي موجودة فوق الفيديو دي مباشرة شارحين فيها كل حاجة تتعلق بالقلب، بحيث من اول انواع الكحه المختلفه، وافرق ازاي ما بين ان ده عنده كاف باس ولا عنده برونكايتس ولا عنده نيومونيا، ومين الحاله اللي عالجها في العياده ومين الحاله اللي عالجها في مستشفى، ومين الحاجه اللي محتاجه ادميشن، ومين الحاله اللي محتاجه انتي بايوتيك، ومين الحاله اللي مش محتاجه انتي بايوتيك، والفرق ما بين البرايمري والسكندري كاف. القصه دي كلها مشروع، بس في حاجه بصراحه حسيت ان انا لو كتبتها مش هتبقى سريعه ومفهومه كويس زي باقي الايتمز بتاعت الموضوع اللي هتلاقوه مشروع، اللي هي ادويه الكحه. طبعا احنا عندنا كميه انواع ادويه كحه كتيره جدا جدا جدا، وكتير مننا اول ما بيمسك سن القلم ويبدا يكتب البريسكريبشن بتاعته ما بقاش عارف يعمل دراج سيلكشن. انا مع الحاله اللي قدامي دي هكتب لها اي نوع من ادويه الكحه دي، والمقوله بتاعت ان كل ادويه الكحه زي بعضها وكل ادويه الكحه بتدي نفس الافكت، الكلام ده مش مظبوط. لانه يا جماعه ممكن مريض عنده كف وانا بكتب له البريسكريبشن بتاعتي اللي يبوظها دواء الكحه، مش بس انه ما يساعدش، لا انه كمان ان هو يتسبب في انه يبوظ لي البريسكريبشن بتاعتي، انه يسبب ان حاله المريض بتاعتي تسوء. وبالتالي انا النقطه دي مش هاخد فيها كلام كتير، هو فيديو مدته هو مثلا حوالي 7 دقائق 10 دقائق هقول هي ايه ادويه الكحه ديت، وامتى اكتب ده مع المريض ده، وامتى ما اكتبش الدواء ده مع المريض ده. لكن كل ما يتعلق بعلاج مريض الكف موجود في المحاضره، وتفاصيل وي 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 هتلاقوها كامله شامله. لكن الجزء اللي انا عايز اعدي عليه بسرعه هو الانتي كاف سيرمز. تعالوا عشان نعرف احنا هنكتب دواء كحه ازاي وهنختاره ازاي، نعرف القصه اساسا ماشيه ازاي، ليه العيان اساسا بيكح، وامتى هبقى محتاج اوقف كحته، وامتى هبقى محتاج ازود كحته، وامتى هبقى محتاج اهدي الكحه عنده بس ازود الميوكس، ونشرح القصه دي. هو في الاساس هي الكاف دي عباره عن ايه؟ عباره عن بروتكتيف ريفلكس العيان بيعمله علشان يطلع حاجه من صدره، يطلع فورين بارتكلز من صدره، بيساعده في ده انه بيكون الميوكس، وبالتالي بياخد الفورين بارتكل ده يطلعه. طيب هي الكحه دي بتحصل ازاي؟ لان ما نعرف هنحصل ازاي بتحصل ازاي هنعرف احنا هنخش نقطع في اي حته بالظبط. ببساطه انا بيحصل لي اريتيشن سواء في الثروت، ودي نقطه مهمه، ممكن يكون العيان زي ما هتقروا في المحاضره فوق يكون بيكح بسبب اريتيشن جاي من حلقه، او بيحصل مثلا ستيميوليشن او اريتيشن للميكانو ريسبتورز او الكيمو ريسبتورز اللي موجوده في اللنج وفي الريسبيراتوري تراكت، وبالتالي بتبعت لي افرنت امبulses تطلع لي للهاير سنترز، للكاف سنترال سنتر اللي موجود في المظله، يروح منزل عن طريق الافرنت بالسز على طول تروح للدايفرام وتروح لللنج وتروح للانتركوستال ماسلز تخليها تكونتراكت، وبالتالي تبدا تديني نويزي ساوند في الاكسبيريشن اللي هو الكح. انا بقول ده لان ده مهم جدا. ليه؟ لان لازم افرق يا جماعه ما بين نوعين كحه. العيان بتاعي بيجي يخش العياده يكح، لازم افرق ما بين اليوسفل كف واليوزلس كف. اليوزلس كف دي يعني العيان ده بيكح كحه مفيده، هو عنده حاجه جوه صدره بيكح عشان يطلعها، اللي غالبا بيبقى هو عنده انفكشن او انفلاميشن، وبالتالي بيبدا يزيد الميوكاس سكريشن عنده، وبيبدا يطلع البلغم ده عشان يطلع الميكروب بره. وما بين الدراي كف، المشكله بقى لو حضرتك كتبت للراجل اللي هو عنده انفكشن او ان هو عنده اليوسفل كاف ديت حاول يطلع البلغم، كتبت له سبريسيف دراج، حضرتك نيمت له الميوكاس جوه الريسبيراتوري ايروي بتاعه، او اتسببت في انه يتراكم جوه تشتغل عليه البكتيريا، وحضرتك بقى تدخله في البروجنوزس بتاع الشيست انفكشن وبرونكايتس ونيومون. في المقابل برضو الناس اللي هي عندها دراي كاف، لما حضرتك تبدا تكتب له ادويه بقى هتكححه، الراجل ده هيفضل يكح لغايه ما دماغه هتنفجر وخليته ما ينامش، وبدا يخش في irritability وبدات حالته تسوء. فلازم في الاول كده خالص ابقى انا عارف المريض بتاعي بيكح ليه. خلي بالكم انا بشرح دلوقتي، هتكلم دلوقتي على ادويه الكحه اللي واحد شخص اوريدي ان هو عنده كف، وهبدا اكتب له ادويه ليها. الديفرنشال دايجنوستس الثاني هتلاقوه مشروح فين؟ في المحاضره نفسها، اللي هي الاسباب الثانيه للكح، عشان ما فيش واحد يقول لي ممكن يكون بيكح مثلا بياخد ايس، بيكح مثلا عنده كارديوجينيك، عنده جي اي تي، ماشي ده شرحناه في المحاضره. احنا بقى وصلنا للمريض اللي هو عنده كف، تكتب له انتي كاف سيرم. طيب
ايه الحاجات اللي انا احطها في اعتباري وانا بكتب ادويه كحه؟ لازم احط في دماغي ان ادويه الكحه دي عباره عن مجموعات، كل مجموعه فيهم بتشتغل على مشكله معينه، فانا لازم اعرف المشكله دي عشان اعرف اختار دواء الكحه ده من المجموعه دي. عندي اول حاجه ودي ابسطها اللي هي الفارنجيال ديمالسنس، وديت الحاجات اللي هي بتعمل ترطيب وتلطيف للحلق. لو كان هو عنده حكه في حلقه، بدايه احتقان في حلقه فيخليه كل شويه يكح، اللي هي الكحه دي كده، فانا ممكن ادي الفارنجيال ديمالسنس، ودي مش هنقف قدامها كتير، دي حاجه بسيطه. يا اما المريض ده عنده اليوسفول كاف، اللي هي المريض ده بيطلع ميوكس وعمال يكح عشان يطلع فورين بارتكل من صدره، سواء هو فورين بادي سواء هو بكتيريال انفكشن وات ايفر، فدوت يعني هبدا اديله من المجموعه اللي اسمها الاكسبكتورانت. اليوكوليتيك بتشتغل على الميوكس، يا اما حاجه بتشتغل على الخلايا بتاعه اللنج نفسها، يا اما حاجه بتشتغل على الميوكس، وهنشرحها بالتفصيل. يا اما الراجل ده بيكح، اللي هي بنسميها اليوزلس كاف، اللي هو عمال يكح كده، فانا هديله حاجه تهدي الكحه بتاعته اللي هي الانتاسفز، وديت المجموعه بتاعه الاوبويدز والنون اوبويدز، وهنشرحها برضو بالتفصيل. الاكسبكتورانت تعالى كده هنقولها بنكتبها في مين. لما يخش لي عيان عندي في العياده وهو عنده بلغم، واحنا عايزين البلغم ده يطلع، لان كل ما يطلع كل ما نخلص من الاستيمولس اللي هو بيخليه يكح، هنكتب من المجموعه دي. والمجموعه ديت بتنقسم الى مجموعتين فرعيتين، كل مجموعه فيهم ليها ميزه وليها عيب، وانت حسب المريض اللي قدامك شوف انت بتكتب من انهي مجموعه. طبعا نظرا لان اللي بيتابعنا اخواتي وزمايلي في الوطن العربي كله، فانا مش ملم بالاسماء التجاريه لادويه الكحه، وبالتالي انا هقول اسم الماده اللي موجوده في دواء الكحه، وانت حضرتك بقى تشوف هي في بلدك ايه الاسم التجاري بتاعها، يبقى هو ده المجموع اللي هنكتب منه. بصوا يا جماعه، اول مجموعه من الاكسبكتورانت اللي هي بتشتغل على الناس اللي عندها بلغم وعايزين نطلع البلغم دوت، مجموعه ادويه الكحه اللي فيها ايودين. معلش يا محي لو في اتصال كنسل عليه، لو في اتصل. طيب احنا لسه البث معانا. طيب معلش عفوا، اما بيجي اتصال تابع يا محي كده، اما بيجي اتصال معلش بيفصل البث. انا يعني مش عارف اذا كان حد معانا لسه بيشاهد يقول لنا اذا كان البث شغال او لا. طيب احنا هنكمل. كنا وصلنا لمرحله الاكسبكتورانت وقلنا البوتاسيوم ايودين، تمام، وده بيشتغل مباشره على البرونكر سكريتوري سيلز، وبيخليها تطلع ميوكس اكتر، وبالتالي يبدا يخلص من الاريتانت ستيمولس اللي موجود دوت بشكل اكتر. تاني حاجه انه بيقلل الفيسكوزيتي بتاعه الميوكس، وبالتالي بيطلعه بشكل كويس. المستحضرات دي كويسه يا جماعه وما فيهاش فيها مشكله، ومن الحاجه اللي بيجيب نتائج كويسه، بس لازم نخلي بالنا ان فيها ايودين. وهنا في نقطتين فنيتين في الشغل. النقطه الاولانيه انك حضرتك لو هتدي مريض ده الدواء الكحه ده وهو جاي لك وهو من الناس الهايبوثايرويدز، ما تطلبلوش تحليل الثايرويد فانكشن تيست في الوقت ده، لانه فيري سنسيتيف طبعا اللي هي الايودين كونتنت اللي موجود في السيرب دوت، وبالتالي ممكن يديلي فولس يعني ريزلتس للثايرويد فانكشن تيست. الحاجه الثانيه انه استخدامه لفترات طويله ممكن يعني الناس بقى اللي بتاخد ادويه الكحه على الفاضي والمليان كده ممكن يقلب لي المريض يخليه عنده جويتر. طيب من الادويه الثانيه اللي هي الاكسبكتورانت، الادويه اللي فيها الصوديوم ستريت او اسيتيت، ودي ببساطه بتشتغل بطريقه مباشره على السكريتوري سيلز اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت، وبتزود السكريشنز. عندي بقى مجموعه الادويه اللي انا دايما اقول، ودي هقول لكم التجربه الشخصيه، انا عندي يعني مجموعه ادويه كده اللي هي ذات مصادر عشبيه لكنها بتزود الميوكاس سكريشنز في حالات الشيست انفكشنز، زي التولو بلسم، وده يعني مصدر نباتي كده ليه صبغه بتلاقيه كتير. التولو بلسم ده بتلاقيه كتير في مستحضرات الكحه. والتربين هيدريت، والتربين هيدريت ده اللي هو ببساطه كده عباره عن كوكتيل من الزعتر على زيت التربتين، اللي هو انا شخصيا بحب اقول للعيان اشرب
مشروبات سخنه كتير فيها زعتر وفيها ينسون والكمون والحاجات دي. الحاجات دي بتعمل هايدريشن كويس، في نفس الوقت هي ميوسينس، وفي نفس الوقت هي بتزود الميوكاس سكريشن، وبالتالي بتخلي العيان يرتاح على طول. الادويه دي كلها زي ما اتفقنا انها بتزود البرونكيال سكريشن، وبتزود كمان نقطه مهمه، بتزود السيلري موفمنت اللي بيحرك الميوكاس. مع الميوكاس ده الفكره انه بيطلع من السكريتوري سيلز، بياخد الفورين بارتكلز ويبدا يتحرك يطلع لفوق. فكل ما انا سهلت حركته كل ما كان قوه الكونتراكشنز بتاع الدايفرام وبتاع الانتركوستال ماسلز تقل. فادويه الكحه دي بتقلل جامد الباور اللي بيعمله العيان عشان يكح ويفضي صدره. كمان هي اتفقنا انها بتزود الموفمنت او بتزود الموشن بتاع السيلري سيلز اللي بتزق الميوكاس تطلعه. المشكله بس انها بتعمل شويه جاستريك ابسيت عند بعض الناس، وعند بعض الناس ودي حالات نادره بتعمل حساسيه. ولذلك برضو ما اجي اعمل دراج سيلكشن اخلي بالي لو العيان ده معدته دايما ريتابول باول، معدته دايما تعبانه، ابعد عن المجموعه بتاعه الزعتر والتريبتين والمجموعه دي. في برضو من ضمن الاكسبكتورنس الادويه اللي مكتوب فيها ان عليها فيها امونيوم سولتس، ودي برضو من الحاجات الكويسه جدا، ولكن مشكلتها انها جاستريك ايريتانت والمريض ما بيحبش طعمها لان طعمها وحش جدا جدا ونوزيتنج يعني شويه. لكن هي برضو في نفس الوضع بتزود البرونكيال سكريشن وفي نفس الوقت بتخلي العيان يعرق، يعني بتزود السويتنج. طيب هنروح دي الحاجات اللي بتزود الميوكس، لكن احنا خلينا نتفق برضو ان في بعض ادويه الكحه اللي هي بتشتغل مش بطريقه دايركت بقى على السكريتوري سيلز اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت، ولكن بتشتغل مباشره على الميوكس انها بتكسره. وخلي بالكم في ادويه بتشتغل دايركت على السكريشن، وفي ادويه بتشتغل على الميوكس، وفي ادويه بتحتوي الاثنين. طيب ايه الادويه اللي بتشتغل على الميوكس نفسه فتكسره؟ احنا كل ده في العيان اللي بيطلع بلغم، فبنحاول نديله حاجه تساعد في انه يطلع البلغم. الادويه يا جماعه اللي هي فيها الميوكوليتكس، الدواء التاريخي بقى اللي هو البروموهوكسين اللي هو الامبروكزول، ودوت بيشتغل على الميوكس ومذيب قوي جدا جدا جدا، لدرجه ان هو الدراي ميوكس يقدر يشتغل عليه ويفتته ويحوله لحاجات لقطع صغيره. بالاضافه ان هو كمان بيزود السكريشن بتاع الميوكس، يعني هو بيزود انتاجه ويدوبه ويكسره، اللي هو البروموهوكسين اللي هو امبروكزول. بس طبعا لما اجي اعمل سيلكشن للادويه اللي فيها البروموهوكسين او اللي هي الامبروكزول، اعمل سيلكشن للمريض اخلي بالي انها بتزود شويه الراينوريا. فلما يبقى معاه برد كومون كولد رانينج لوز راينوريا، ما اكتبلوش بقى الادويه اللي فيها امبروكزول، مش هصلح له انا البلغم تحت واجري له مناخيره. العيان يرجع لي بعد 3-4 ايام يقول لي انا ما ارتحتش وانت اديتني علاج مش مظبوط. وبالتالي لما اجي اعمل سيلكشن لدواء الكحه ده اعمله الواحد بيكح يطلع بلغم بس مناخيره ماسكه، ما عندوش راننج نوز. الحاجه الثانيه انه برضه بتعمل شويه لاكريميشن، حاجه زي اعراض البرد كده، وبتعمل جاستريك اريتيشن، وممكن برضه في منها شويه هايبر سنسيتيفيتي ولو انها نادره شويه. طب ايه الدواء الثاني اللي ممكن اديه يدوب لي البلغم؟ الاسيتايل سيستين، وطبعا ده من الحاجات المشهوره وهتلاقيها في كل ادويه الكحه. وهو كمان بقى ليه ميزه اللي هي ان هو كمان بيشتغل كانتي اوكسيدنت، وبالتالي لو انا العيان عندي بتاعي بيكح وهو عنده انفكشن اكتب له المركبات اللي فيها بروموهوكسين ولا الاسيتايل سيستين، اكتب لا اللي فيها الاسيتايل سيستين. ليه؟ لانه كشغله كانتي اوكسيدنت بيقلل شويه الكونجيشن او الانفلاميشن اللي موجود في الانفلاماتوري ريسبونس نتيجه وجود عدوى زي حالات البرونكايتس والبرونكونوما. دي يا جماعه المجموعه اللي بتشتغل في حالات السكريتوري كاف او الكاف او البرودكتيف كاف اللي هي فيها بلغم، ودي الادويه اللي بتطلع لي بلغم كتير وتكسره، او الادويه اللي هي بتشتغل على ان عمليه خروج البلغم تبقى كويس. اكرر الادويه دي لو كتبت في واحد عنده دراي كاف انت صدقني هتعذبه، انت عمال تديله حاجات هو عنده دراي كاف انت بتديله حاجات تدوب بلغم وحاجات تكسكريت ميوكس وهو ما عندوش، مش هينام بالليل. في المقابل
في المقابل لو انا كتبت الانتصف كاف سيربز الواحد عنده بروتكتيف كاف زي دي، انت رسمي بتدخله في انه هيخش في انفكشن وباب بروجنوزس وينقل بقى البرونكايتس ومنها يروح لنيمونيا. يبقى اذا هنجاوب على السؤال اللي بعد كده، امال اللي عنده كحه جافه نعمل معاه ايه؟ اللي عنده كحه جافه هنستخدم معاه المجموعه اللي اقول عليها دي، اللي هي الاوبايدز والنون اوبايدز جروب. الاوبايدز دي طبعا اشهر دواء فيها مشهور، ويمكن مشهور في مصر المحروسه، اللي هو الكودايين، لانه كان فضل لفتره حصل فيه ديبندنس وكانوا دايما بياخدوه سواقين النقل، لانه هو طبعا من مجموعه الالكالويد اوبايدز، وكان يعني شويه غير انه بيعمل سبريشن كده للكحه، يعني بيهدي الكحه، لكن لكميات يعني الناس اللي بتاخد منه كميات كبيره كان بيعمل سيديشن للجسم كده، فكان يخليه يستحمل الشغل ومش عارف ايه، والناس اللي هي الابيوز او الادكتور اللي كانوا بيستخدموه. بس طبعا هو بيعمل ده الافكت ده او الديبندنس ده بيعمله مع الهاي دوز، يعني تشرب له ازازه ازازتين. انا ما عنديش مشاكل في ان نكتب الدواء دوت، لكن بالبروبر دوز بتاعته، واخلي بالي في الدراج سيلكشن ان انا ما اكتبوش لواحد عنده امساك، لان الكودايين هو في الاول وفي الاخر يعني مورفين لايك، وبيقلل السنسيتيفيتي للكاف سنترال سنتر، لكن برضه هو كمان بيشتغل على الهاير سنترز، يعني شويه ممكن يعني يعمل سيديشن في الجسم، وكمان بيعمل لي كونستيبيشن. فما اكتبهوش لواحد طبعا بيعاني دايما من امساك. وبرضه لو واحد يعني برضه شغلته فيها ريسك، شغلته طيار، شغلته سواق عربيه نقل بيشتغل بالليل، مفيش داعي نكتب له المركبات اللي فيها كودايين علشان بتعمل تخلي الانسان دراوزي، فيبقى فيها خطوره مع السواقه. ده البيشنت سيلكشن او دراج سيلكشن اللي هنستخدمه مع الانتي تصف. طب يا ترى هو انا ما عنديش غير الكودايين؟ لا طبعا في مستحضرات تانية، بس انا قبل ما اسيب الكودايين عايز اقول ان هو بيعمل سيديشن لمده 8 ساعات، ولذلك من فضلك ما تكتبش الانتي تصف انتي كاف سيرابز اللي فيه كودايين مرتين في اليوم. مش يعني العيان انت كده هتريحه 6 ساعات ويكح 6 ويريح 6 ويكح 6، فاقل حاجه اديله مثلا 5 مللي كل 6 ساعات ما فيهاش مشكله. وفي طبعا نوع تاني اللي هو الفول كودايين، والفول كودايين ده ميزته عن الكودايين انه بيشتغل لمده 12 ساعه، ويعني اللايف سبان بتاعه اطول شويه. طب هل يا ترى الانتصفز بس هي اوبويدز؟ لا، عندي مجموعه النون اوبويدز، ودي ميزتها انها بتوقف الكحه، لكنها ما هياش ناركوتكس وما هياش سيداتيفز وما هياش انالجيزكس وما بتعملش ديبندنس. دي زي يعني ادويه الكحه اللي فيها الناركوتين. خليكم فاكرين ان انا بتكلم دلوقتي في المنطقه الادويه اللي بتشتغل على الكحه الجافه. مشكلتها بس انها عند بعض الناس بتعمل هيدك وبتعمل نوزيا. فالناس اللي عندهم جي اي تي ابسيت او الناس اللي هم لابايل انه يجي له يعني هيدك او عنده ميجرين، بلاش نكتب من المجموعه دي. النقطه الاهم انه احيانا بيعمل برونكوسبازم، وبالتالي المجموعه دي حضرتك ما تكتبش منها للناس الازماتيك، لان انت هتحاول تهدي له الكحه عن طريق الهاير سنترال، يعني الهاير سنترز او الكاف سنترال سنتر، هتروح حضرتك مدخله في برونكوسبازم نتيجه الازمه. فلما تيجي تكتب الانتصف دراجز من مجموعه الناركوتين، تخلي بالك وتسال العيان بتاعك يا ترى هو بيكح ازماتيك ولا مش ازماتيك. يبقى اخيرا الديكسترو ميثورفان، وده طبعا من ادويه الكحه المشهوره جدا جدا جدا، وهو دواء سينثيتك، دواء مخلق في المصانع او في المعامل، ويعني هو بيدي شويه انالجيزك كده، فهو بيهدي الكحه وبيريح شويه يعني. وميزته طبعا انه زي الكودايين، وبيزيد كمان انه ما بيقللش الميوكوسيلري فانكشن، وبالتالي لو في حاجه في الشيست برضو بتبدا السيليا تطلعها. مشكلته طبعا بس انه شويه بيعمل ديزنس وبيعمل نوز. طيب سريعا كده قبل ما اقفل اللايف فيديو معاكم، عايزين نعرف البرونكو دايليتورز، الحاجات اللي بتوسع الشعب الهوائيه، امتى اكتبها؟ ببساطه اكتبها مع الناس اللي بتكح عشان عندها برونكوسبازم، اللي هم مينلي الناس الازماتيك. ان انا لما بعمل فاز دايليتيشن ل
للبرونكيال تري، وبزود الاير فلو سيرفيس او الاكسبوز اير فلو سيرفيس، وبالتالي بتبدا الايه الكح عندي تهدى شويه. طيب يا ترى هل الانتي هيستامين ليها رول؟ باختصار الفيرست جنريشن من الانتي هيستامين ليها رول في انها تهدي الكحه. الفيرست جنريشن اللي هي زي كلوروفينرامين ومجموعه الداي فينايل هيدرين والبروميثازين اللي هي الفيرست جنريشن. السكند جنريشن ملهاش رول في انها تهدي الكحه، وهي طبعا بتشتغل من غير ما نخش في تفاصيل اكاديميه كده عن طريق الباراسمباثيك باثوي. طيب ده كان الجزء ده اللي انا كنت محتاج اطلع فيه بس لايف فيديو علشان يعني اشرح كده امتى هنختار كل دواء كحه. معلش انا اضطريت اشرح بالاسماء العلميه لان ادويه الكحه دي بتتسمى في كل بلد عربي زي ما كل شركه بتنتجها، واللي عايز يسميها باسم شركته، واللي عايز يسميها باسم ابنه الوسطاني، واللي عايز يسميها على اسم المدام، فهتلاقي اسماء تجاريه كتير جدا. فشرحناها بالاسماء العلميه وعرفنا ايه الجروبات وامتى اعمل يعني او ازاي اعمل سيلكشن لكل بيشن لكل انتي كاف سيرم. انا شاكر لحضراتكم يعني حسن المتابعه، وده ان شاء الله اول فيديو لينا على الصفحه العامه بتاعتنا. اتمنى ان شاء الله ان الصفحه العامه تكون بديل للصفحه الخاصه، لان طبعا اللي بيحصل انه او بتيجي كتير بيظنوني يعني كويس وان انا استحق ان يتواصل معايا، بس طبعا انتوا عارفين احنا في الاول وفي الاخر عندنا شغل وعندنا سهر وعندنا يعني اللي هي الحياه اليوميه، فاحيانا ما بقدرش يعني او بتاخر، او احيانا حتى ببقى برد في رساله بس عشان الرسائل بتبقى كتير شويه فتهرب مني الرساله ما اعرفش ارجع لها. فانا يعني بعتذر لاي حد واي حد بيحاول يتواصل معايا، ده شرف ليا ودي مكرمه منه بيحطني فيها وعلى راسي من فوق. واتمنى ان شاء الله ان يكون دايما التفاعل والتواصل موجود ومحبه لله وفي الله. شكرا جزيلا لحسن المتابعه، وحالا هرد على التعليقات اللي جت على اللايف فيديو، وشكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. خلاص يا محي.